Donc, عسلامة الدوزيام année scientifique مرحبا بكم. Donc, اليوم باش نشوفوا مع بعضنا redressement simple alternance et double alternance d'un courant alternatif. باش نعملوا ساعة tout d'abord باش نعملوا un rappel sur la diode et sur le GBF. نبداو بالديبول ريسبتور هذايا اللي هو اسمه ديود. دونك في الديبول ريسبتور هذايا ماهوش كيما تو لي ريسبتور. في الديبول ريسبتور هذايا بالطبيعه هو اسمه ديبول صحيح عنده دو بول، اما راهو لو كورون il doit entrer par la node et sortir par la cathode. معناها pour que la diode fonctionne وتشعل يلزم الكورون يدخل من البوان A ويخرج من البوان B. دونك هذا لو باساج نتاع الكورون الصحيح. هنا الاي تعطينا اون فالور دونك ديفيرونت دو زيرو. هنا لا ديود اي دون لو بون سونس تتسمى. تفهمين هوني؟ كي يدخل الكورون كي يدخل من البوان B راهي الديود مقلوبه هكا et elle va jouer le rôle d'un interrupteur ouvert وتتسمى dans le sens bloqué. لهنا الكورون sera I égale 0 ampère. هنا ما تعطيني الكورون ما يتعداش لهنا. واضح؟ باهي باش نمشيو توا للديبول جينيراتور اللي هو هذايا. دونك في الجي بي اف هذايا في الجينيراتور هذايا لو كورون سيركول dans les deux sens. الجي بي اف هذايا يعطينا ان كورون الترناتيف. شو معناها كورون الترناتيف؟ معناها il change de sens. ونتحصلوا على des alternances positives اللي هما فوق الصفر et des alternances négatives اللي هما تحت الصفر. راهو فيهم تحت الصفر. Donc يعطينا une tension alternative. Donc باش نعملوا un petit rappel على 9e année ونشوفوا مع بعضنا كيفاش تحصلنا على الكورب هذايا. Donc d'après le montage هذايا تحصلنا على الكورب هذايا. Donc في الجي بي اف دونك لهنا عندي جي بي اف دونك لو كورون سيركول دون لي دو سانس. كي ناخذوا السانس هذايا ناخذوه السانس بوزيتيف. دونك لو كورون سيركول هكايا وصل لهنا باش يلقى نو دونك باش يتفرع الكورون باش يمشي هكا وباش يمشي هكا وهو ماشي هوني دي دو قلنا دون لو سانس بلوكي لهنا مقلوبه. دونك ما يتعداش الكورون من هنا. دونك ما عنده حتى حل كان يتعدى من هوني. دونك الديود نيميرو 1 باش تشعل هذايا دونك باش تشعل. دونك هذه باش تشعل ويتعدى الكورون من هنا ويكمل الباساج نتاعو ويرجع للجينيراتور. وقت اللي نختاروا السانس الاخر هو السانس 2 مثلا نختاروا هذايا السانس نيجاتيف. دونك هذا السانس نيجاتيف لو كورون دونك سيركول من السانس هذا باش يمشي هكايا باش يلقى لهنا نو باش يلقى هوني نو. دونك باش يتفرع الكورون باش يمشي هكا باش يمشي هكا زاده وهو ماشي من هوني. دونك لا ديود نيميرو 2 الي دون لو بون سانس باش يتعدى الكورون. هذه باش تشعل على روحها يكمل سيركولاسيون تاعو الكورون ويرجع للجينيراتور. باهي وهو ماشي من هوني هذه دون لو سانس بلوكي ما يتعداش الكورون من هنا. دونك ما عنده حتى حل كان يتعدى من هوني. باهي دونك في الباساج هذايا باش نتحصلوا على لي زالتيرنونس هذوما نيجاتيف باش نشوفهم هذوما لي زالتيرنونس نيجاتيف. واضح؟ في الباساج نتاع الكورون في السونس هذايا مثلا نسمي هذا في السونس باش نتحصل دونك على ديبول نيميرو 1 هو اللي يشعل باش نتحصلوا لهنا نشوفوا لي زالتيرنونس اللي هما بوزيتيف. On va observer sur l'écran de l'oscilloscope les alternances هذوما اللي هما بوزيتيف. واضح هوني؟ وقت اللي الديود نيميرو 2 تشعل باش نتحصلوا في sur l'écran de l'oscilloscope على لي زالتيرنانس نيجاتيف باش نشوفوهم باش نتحصلوا على هذوما وقتها ونشوفوا مع بعضنا اللي دي 1 et دي 2 كلينيوت دونك مره بمره يشعلوا مره بمره. دونك واضح هوني؟ دونك باش نشوفوا مع بعضنا توا الريدريسمون سامبل الترنانس والا نسميوه زاده ريدريسمون مونو الترنانس. دونك البوت نتاعنا لهنا réaliser le montage qui permet de redresser le courant alternatif. دونك باش نستعملوا المونتاج هذا باش نحطوا في المونتاج une diode unique استعملناها دونك pour redresser le courant alternatif. نحن نعرفوا اللي جينيراتور جي بي اف هذايا جينيراتور باس فريكونس. دونك لو كورون سيركول دون لي دو سونس لهنا ونتحصلوا
على tension alternative sinusoïdale فيها des alternances positives فيها زي des alternances négatives. باش نشوفوا مع بعضنا توا لو باساج دو كورون في السيركوي وكيفاش تحصلنا على الكورب هذايا وقت اللي حطينا الديود. باهي وقت اللي حطينا الديود دونك انا باش ناخذ هذايا مثلا سونس 1 نسميوه مثلا سونس بوزيتيف هذايا لو كورون باس تعدى هكا دونك الديود لهنا elle fonctionne normalement le courant باش يتعدى من الريزيستور le courant entre par le point A et sort par le point B ويرجع للجينيراتور على روحه. باش نشوفوا التنسيون visualisée sur l'écran de l'oscilloscope. Je dois relier le point A par la voie X et le point B par la masse باش نتحصلوا دونك على باش نشوفوا دونك sur l'écran pardon باش نشوفوا donc sur l'écran de l'oscilloscope donc le redressement تاعنا simple alternance. باهي نحنا ماشيين في السنس 1 اللي هو سنس بوزيتيف اللي هو سنس بوزيتيف باش نتحصلوا لهنا على لي alternance بوزيتيف اللي هما هذوم ونحنا ماشيين في السنس 2 سنس 2 نسميه سنس نيجاتيف. السنس 2 هذايا سنس نيجاتيف donc le courant il passe par là يتعدى هكا يدخل من البي يخرج من الأ ويرجع للديود. الديود لهنا إلي رونفيرسي مادام الديود رونفيرسي فما كورون كي باس لي لا ديود elle ne fonctionne pas لهنا elle ne fonctionne pas دونك مادام فما ديبول في السيركوي ما يخدمش دونك لي ديبول الاخرين الكل هم ما يخدموش الكلهم ne fonctionne pas دونك لهنا on peut noter اللي I égale à 0 ampère دونك UR قداش تساوي UR تساوي R fois I puisque I est nul, I صفر, donc UR باش تكون لنا صفر فولت. Ce qui fait في عوض les alternances négatives باش تخرج لنا لهنا tension UR égale à 0. وباش نتحصلوا على الالترنانس هذيا simple alternance. متفاهمين هوني؟ باهي كي نقلب الديود لهنا الديود رونفيرسي قلبناها في الشيره الاخرى معناتها ولا سونس بوزيتيف اي صفر باش نلقى لهنا في عوض الالترنانس بوزيتيف باش تخرج لي لهنا او زيرو. السونس نيجاتيف الديود ما قلبناها السونس نيجاتيف دونك لهنا عندي الترنانس نيجاتيف باش نلقى الالترنانس نيجاتيف هي اللي تخرج. دونك كي نقلب الديود باش نلقى الكورب هذيا هي الكورب نتاع الغودريسمون سامبل الترنانس. واضح هوني؟